فريد ربحي، روح نيك امك القحبه. كي دوك نتايا كي تبعث لي دركا في جا لي واحد ال commentaire، عم بالي c'est toi، mais y a personne d'autre راح يعمله لي. قال لي خوك مات وانت تعملي في الكاطو. احنا كي يموت عندنا واحد من la famille نحزنوا، ما نديروش الكاطو، نقولوا جيران يشموا الريحه، وانت تقولي ريبيكا تشفى فيك. روحي نيكي امك يا ريبيكا القحبه العطايه. انا حنجيب لك واحد ال dossier على المسلمين اللي وحده ما جبتو لك يا قحبه. المسلمين واللي فيهم النيف ما يبقاوش يدوروا بالرطسه تاعك avec les papiers et avec tout. اخطيك مني، اني منيك يعني كلاشيت الفاميلا تاعي يا زبي، ma belle-sœur كلاشيتها يا خصي. انتيا زعما اخاف من طيز امك القحبه. روحي نيك امك، اخطيني، اني منيكه في الراس تاعي ريبيكا، واني ما نخافش واني ما نحشمش. وروحي تعطي انتيا واللي تبعوك هذوكا.